السلام عليكم. دونك في هاد لا فيديو غادي نشوفو التيليشارجمون مع الانستالاسيون ديال لابليكاسيون مايكروسوفت تيمز اي اوسي لا كونيكسيون ا سيت ابليكاسيون. دونك اول حاجه شنو درت في جوجل تيليشارجي مايكروسوفت تيمز. دونك غادي ندخل لو سيت الاول اللي كيعطيني اللي هو تيليشارجي مايكروسوفت تيمز بور ويندوز. داكور، دونك من بعد تضغطوا على تيليشارجي، راه كيبان عندكم لو تيليشارجمون هنايا. ابري كديروا لانستالاسيون ديالها وغادي تتبعوا لي زيتاب عادي ديال لانستالاسيون ديال لي لوجيسيال. دونك انا عندي ديجا انستالي، ها هي فوالا. دابا غادي ندوز لواحد المرحله الثانيه اللي هي لا كونيكسيون. دونك باش اننا نديرو لا كونيكسيون في مايكروسوفت تيمز غادي نتبعو غادي ندخلو هنايا لادريس دو كونيكسيون. دونك بالنسبه لي بروف غادي تكون هي لو كونط جيميل ديالهم ولا لو كونط اوتميل. دونك بالنسبه لي عندهم لو كونط جيميل، غندخلو بعدا لو كونط جيميل ديالي. فوالا، دونك غندوزو لا دوزيام ايتاب. باردون، دونك دخلت لي مايل غلط، داكشي علاش عطاني يعني. ابري كيدوز ديريكتومون المود باس. دونك كيطلب منك هنا تدخل لو مود باس. بالنسبه لي عندهم لو كونط جيميل خصهم يفرقوا ما بين جوج ديال الحوايج. الا كانوا دايرين ان مود باس بالنسبه لادريس دو ميساجري جيميل وكانوا دايرين ان اوتر مود باس لو كونط مايكروسوفت، هنايا المطلوب هو لو مود باس ديال مايكروسوفت. وإلا كانوا دايرينهم بحال دونك غادي يدخلوا لو ميم مود باس. وبالنسبه لي عندهم ليمايل لو كونط ايميل في الاوتميل، هادو بالنسبه لهم عادي غادي يدخلوا مود باس واحد، حيت اون توكا اوتميل تبع الميكروسوفت. دونك بالنسبه ليا غادي ندخل مود باس. فوالا كتعطينا تما شارجمون دو مايكروسوفت تيمز. فوالا تيعطيكم هنايا بيانفوني دون تيمز، وكيعطيكم هنا مينيستر دو ليدوكاسيون ناسيونال اي دو لا فورماسيون بروفيسيونيل. حيت ديجا صيفط لكم لانفيتاسيون من لو كونط بروبريتير باش انكم تفعلوا الاقسام الافتراضيه. دونك كدير كونتينيي. فوالا، وكياخد شويه ديال الوقت.
فوالا اون فوا كتحلو تيمز كتلقاو عندكم هنايا باغ ديفو ليكيب ليكيب ديال لا ماتيير لي كتقري. دونك كتدخل زيكيب كتلقى عندك اون ايكيب. دونك فوالا راه كاينه ايكيب وحده اللي هي هذه. فوالا كتعطيك هنايا لا كونفرساسيون. هنايا كتعطيكم هاد لي ميساج هادو غير ديال لاجو ديال لي زيليف. دونك غادي ندوزو لوتيليزاسيون ديال لابليكاسيون. دونك هنايا كيكونوا هاد لا بارتي ديال لي اكتيفيتي بحال لي نوتيفيكاسيون. تعطيكم لي زاكسيون اللي كيدير لو كونط بروبريتير ولا لي زيليف ولا داكوغ. هنايا لي كونفرساسيون. هنايا كتعطيكم باش انكم ديروا اون كونفرساسيون بريفي مع التلاميذ الا ما بغيتوش مثلا الا كانت عندكم شي ملاحظه ولا شي حاجه ما بغيتوش ديروها في وسط لا سيونس ولا في وسط لا كونفرساسيون، كيمكن لكم تصيفطوا ان ميساج بريفي. داكوغ. هنايا راه كتلقاو لي كونتاكت اللي عندكم ديجا. فوالا وهنايا لي زيكيب. هنايا عندكم ايكيب وحده هي ديال الماده اللي كتقري. دونك هنايا كتلقى لاجو ديال التلاميذ. غادي ندوزو لاهم حاجه اللي هي هذه لي زوتي ديال مايكروسوفت تيمز. دونك لي زوتي اللي ضروري انكم تخدموا بهم كاينين 3. كاين هادي اللي فيها جواندغ. دونك هادي كتديكم فوالا nous configurons vos fichiers, vérifiez de nouveau dans quelques minutes. هادي تديكم الستوكاج كيلكو سوا ديال البيسي ولا ديال لورديناتور. كتديكم لي دوسيي في حاله الا بغيتو تحطوا التلاميذ ان بي دي اف ولا ان دوكيومون وورد ولا ان فيديو ولا اون ايماج. دونك هنايا كيمكن لكم تاخدوا لي دوكيومون. بالنسبه لهذه كتعطينا جواندغ مانتونو اكتيفيو الكاميرا. تعطينا rejoindre maintenant. فوالا كتبدا لا سيونس باش انه اون فوا كتبداو لا سيونس راه كتبان عند جميع التلاميذ ديال لو جروب. هنا كتكون عندنا فوالا كتكون عندنا هنايا لا ليست دي بارتيسيبون. دونك يمكن لك تعرف لي بارتيسيبون اللي كاينين معاك، يعني التلاميذ اللي حاضرين معاك في لا سيونس. هنايا كتعطينا لو بارطاج دو بيرو. فوالا كيمكن ليك تمشي للبيرو وتمشي لي دوسيي اللي عندك. باغ اكزومبل يمكن ليك تمشي تحل ان بي دي اف. فوالا كيمكن ليك تمشي تحل ان بي دي اف ولا ان اوتر دوكيومون وتبارطاجيه اون ديريكت مع التلاميذ. فوالا كوم سا كيمكن ليك او ميم طون راك كتهضر و او ميم طون راك كتشرح. دونك حتى التلاميذ كتبان عندهم حتى التلاميذ. دونك لو بارطاج دو بيرو كتمشي تختار لو دوكيومون اللي بغيتي. بالنسبه ليا غنختار هذا. كيمكن ليك او ميم طون انت كدير الشرح ديال الدرس ديالك
و ميم طون كتبارطاجي معاهم ان فيشي لي ممكن دير عليه الشرح في هذاك لوكا، ومن بعد تصيفطو ليهم في لا كونفرساسيون. دونك وباش انك ترجع لا ريونيون على هنايا، ها هي كليكي ايسي بور revenir à l'écran d'appel. هنا فيها arrêter le partage هنايا. داكوغ كيمكن لك arrêter le partage. فوالا وممكن تافيشي لي كونفرساسيون اللي كيكونوا في وسط لا ريونيون. كيمكن لك اوسي تكتب ان ميساج في وسط لا ريونيون. فوالا هادشي اللي كاين. اي باقا اون اوتر شوز، الا بغيتي دير لونغوجيسترومون ما عندكش الحق. فوالا هذاك لو دروا كيكون عند لو كونط بروبريتير. غادي نرجعو لهذا ديال الجواندر. ما عرفتش علاش ما بغاش يخدم دابا. ان توكا راه كيديك غير تيدي لي دوكيومون. فوالا هنا كتلقى لي زوطخ ابليكاسيون ديال دي زوطخ ابليكاسيون. وي دونك ما بغاتش تحل حيت عندي ان بروبليم دو كونيكسيون. هذاك الشيء علاش ما بغاتش تحل هادي. فوالا دونك هادشي اللي كاين. وحتى الا كان شي تساؤل اخر on se verra ان شاء الله.